رحنا بالبحر جمال عبد الكريم قاسم. طلعنا رحنا بالبحر، البحر طابه مفقود، وطالع منه مولود، بس سماء وبحر، أرض ما يشوف. وهذا البحر إلى طرق، إلى عندي عجبان، جبل اللي مغطي الماي مخلين عليه فانوس أحمر. الفانوس شلون مخلينه أبدو صغيرة أبقى إلى سناسي يقوم بيد بايدي، وبيغنيني عليه غنيني بالغاز وقلوب أحمر، يعشر أشعار بالباخرة، خاف الطق بهذا البحر الجبل. سبحان الله. هذا الجبل كله مرمر. الثاني ماكو طريق عليه، واكو جبل مخليه عليه فانوس احمر يصير يعيش الليل الساعات عاد يدور ويا الباخرة تدور وياه. سبحان الله. بس الطابة مفقود وطلع منه مولود، المولود تو. نعم. سواء طار. خبرونا وصلوا الباخرة مالتكم، يقولوا أنا أقولها يدكم موجه. نعم. موجة قوية عاصف، يدكم عاصف. لما نشوف الماء صعد ارتفع لي فوق قدامنا بالناظر، نشوفه بالناظر. قال هذا القبطان مال المركب، قال شوفوا لي تربه وصلوا عليها الحقوني. قلنا شنو يا بالتربه؟ قال هي هفتت شلون جد القفص. نعم نعم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلوات على محمد. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. يعني انتم تشوفون الروجة شلون اجت الموجة؟ الموجة شوفها بشكل صلب ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. وموجب مظلمة من التراب، والموجب الوالد لتحت بلدة فخ من فضل الله، من فضل الله وبا عبد الله. ما يطاخ. اي والله من فضل الله وبا عبد الله. اي وصلنا هناك نشوف اكو بياض، نشوف مثل جهل تمشي بابنا الباخرة مالتنا قاطع الرشيد. قلنا خلينا نشوف هذا شنو. يطلب ماي وايد فوق الستة أمتار ربط بالبحر، وهاي ساحل الشاطئ. المركب يظل بعيد عن هاي الجزرة. نزلنا جرب وتعال فيه مكاين. يعني هاي داخل بحر جزيرة. اي داخل البحر لا شفنا على هاي الجزرة. نعم. خلانا قلنا نزلنا جرب وتعال فيه المكاين، ونزلنا فراش يعني سجاجي. نعم. وعندما شاي، وخدنا ماي مقطر من المطار مع المصرف. مقطر ماي البحر مالح. ماي البحر مالح. شوف القدرة الإلهية. الشمس الصيفة للملح إلا نحط له ملح من ملحنا يلا ترويشي ما صار. سبحان الله. الشمس مالته ما صار. لا إله إلا الله. خدت فراش صعدتوا للجزيرة. خلينا نروح للجزرة. نعم. نزل من جلبوتات شغل عندي المكاين. قال الشيخ ماله لابس عقال مقصر وعباية بدري هي كوسة. نعم. وراء اكو 15 بدهم النحاف. اي هذا الشيخ ماله. نعم. الوجهاء مالتهم. يا الله حيوه الشعر العربي. اي طلعنا لقونهم وسلموا علينا، فرشنا فراشنا وقعدنا. من قعدنا سوينا شاي،
اكو مية من ماي مال المطر ماخذينه. لقى واحد كلت الشكل قال يا اخوي انتم عراقيين من ما يا اخوي شلون عايشين على هذا الماء؟ قلنا ما يكون كم ما عليه اللي ما يلبس ما تنشاد ما يلبس. كم يكون احسن. قال يا اخوي اللي سكر ما ياكل ما يشرب مي. الحلاوة مالته. ابشر راويكم ما يكون الدبونه وتشرب. شو قدر الله. صلى على محمد والد. اكو عين تقريبا اكو 50 مدوره 50 متر مدوره الى عنان السماء. الحديد تنفخ تنفخ والطيور في نهار صار يترسل. لما قلناها لا عسى لا عسى لو شمال سر ما يدري في ذكر ذاك صرف. سبحان الله. يبغى شو اسمها الجزيرة لما ترجع من بريطانيا هاي الحدود مالت بريطانيا. نعم. خلينا الحين نتمشى وياهم نشوف كل سداد مالطين ذم يعني شتل لا شرطة عدو لا جندي عدو لا مدارس ولا شماك ولا شرطي لا جندي يا مرحبا يا مرحبا. من الشرطة من الجندي شو الذي أنا شو أسوي يعني؟ لا ويا لا شجر عندكم لا صخرة عندكم لا حيوان عندكم كل شيء ما عندكم. قالوا شو نسوي يعني؟ شوي أكلكم منين؟ أكلكم منين؟ قالوا على وانا مثل عندكم أكل ونوم. هاي بريطانيا تجي كل شهر تجيب لي هذا الموز وهذا البرتقال وهذا التفاح وهاي الملابس والمريض يفحصونه يعطونه دواء والمال علاجي ياخذون وياه الى ما تجيبون انه هاي مقبرة بيه. الى عاش يجيبونه بس على الحدود من اب الجد. سبحان الله. من اب الجد جوز انا كبير ما حد يشيله يظل بالقاية ما ثم التراب التي انت تدور وتاخذ. شرطة شو النبي؟ حراس شو النبي؟ ما يحتاج. هاي بعيني انا شايفها انا بالباخرة. نعم. بعيني. نعم. لما لبيت مسكر البحر. سكر. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. هاي ذاك اليوم قبل فترة ذكرها عبد الحميد المهاجر. اي الشيخ عبد الحميد المهاجر. هاي المهاجر. ايوه. فاذا شوف شنو من معجزة شنو من إرادة ربانية خلفت تربة الإمام الحسين عليه. البحر. الحمد لله. أنا موجود نعم. عيني شفت. أنا زمان عبد الكريم قاسم أنا طالع. نعم. التربيه بالبحر سكن البحر. شلون جدر طافنا ونزل. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل بيته.